بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم يا دكاتره، معاكم زميلتكم من تيم بلس 90. ان شاء الله هنشرح توتوريال الفارما، توتوريال بسيط وسهل وان شاء الله نخلص بسرعه. بيتكلم عن drugs used for treatment of cough او الادويه اللي بتعالج الكف او الكحه. هما 3 جروبس كبار: انتيتاسيف، اكسبكتورنت، وميوكوليتكس. هنتكلم عن كل واحد فيهم ونعرف الميكانيزم في اكشن والادويه وكل حاجه. بس في الاول مديني انترودكشن بسيطه عن الكف، تعريفها وانواعها وهكذا. ايه هي الكف؟ او الكف دي عباره عن ريفلكس بيحصل sudden، بيحصل غالبا repetitively، يعني غالبا بيتكرر، بيساعدني ان انا اعمل clearing للبريسنج باسج. large breathing passages دي بعمل لها clearance، يعني الباسجز بتاعه الريسبيراتوري تراكت او البريسنج من السكريشن، من الirritant foreign particles والميكروبس اللي ممكن تكون داخله مع الهواء. يبقى الكف ريفلكس بيحصل sudden، ممكن يتكرر، بيساعدني ان انا اعمل clearance للباسجز بتاعه الريسبيريشن من اي حاجه داخله مع الهواء مش مفيده، ميكروب، foreign particle، سكريشن، او حتى irritant. السكريشنز دي طبعا بتكون جوه يعني. الكف ممكن تكون اكيوت، سب اكيوت، او كرونيك، ودي انا بحددها عن طريق العيان. يعني بساله انت بتكح بقالك قد ايه؟ لو قال لي مثلا فتره اقل من 3 اسابيع يبقى دي اكيوت كف. لو قال لي اكتر من 8 اسابيع او شهرين يبقى دي كرونيك كف. الفتره اللي ما بينهم يعني من 3 ل 8 اسابيع دي سب اكيوت كف. طيب التايبس اوف كف، انواع الكف عندي نون برودكتيف وبرودكتيف كف. الواحده منهم طبعا مفيده، البرودكتيف كف مفيده، اما النون برودكتيف دي بتكون يوزلس، يعني مش مفيده تماما، بالعكس هي مضايقه جدا العيان. هو بيكح دراي كف طبعا، وبيكح بس يعني متعباه ومضايقاه، ومفيش منها اي فايده. ودي طبعا بتحصل اكتر في سموكرز. يعني بتكون دراي مفيش فيها اي افاده. طبعا يوزلس دي كلمه مهمه. بعالجها بالانتيتاسيف جروب. الانتيتاسيف اللي هي مضادات السعال، اللي انا جاست بوقف الكحه، جاست ان انا بعمل انهبيشن للكف سنتر او للسنترز بتاعه الكف، بوقف الكف ومش اكتر. تمام، الانتيتاسيف او الانتي كف. اما البرودكتيف كف دي كف بتكون مفيده، بتكون يصفى الكف. ازاي مفيده؟ انا اصلا بيبقى عندي الحاله دي بيبقى فيه سكريشنز جوه الريسبيراتوري تراكت موجوده اصلا، فانا بستخدم الكف هنا كحاجه اللي هو احنا قلناها فوق ان هي بتساعدني تو كلير اللارج بريسنج باسج. انا بستخدم الكف هنا في البرودكتيف كف انها تطلع لي السكريشنز دي، ودي انا بعالجها بالاكسبكتورنت او الميوكوليتكس اللي هما التو جروبس التانيين. الانتيتاسيف قلنا بيعالج الدراي او اليوزلس كف او النون برودكتيف، وده مضاد سعال. اما الاكسبكتورنت او الميوكوليتك هيعالج البرودكتيف او اليوسف الكف، ودول اكسبكتورنت وميوكوليتك دول هيشتغلوا اكتر على السكريشن. الاكسبكتورنت ده طارد للسكريشن او للميوكس، والميوكوليتك من اسمه ميوكوليتك يعني هيكسر الميوكس. طيب هنبدا بقى في الجروبس دي. اول حاجه او اول جروب معانا او اول عيله معانا هي الانتيتاسيف. والانتيتاسيف دي قلنا ان هي مضادات السعال، بستخدمها في تريتمنت اوف النون برودكتيف كف او الدراي كف او اليوزلس كف. وطبعا كونترا انديكيتد في البرودكتيف كف، ما ينفعش استخدم ادويه البرودكتيف مع النون برودكتيف والعكس، ما ينفعش. ليه؟ لانه الانتيتاسيف هي هتوقف لي الكف ريفلكس. طيب في حاله البرودكتيف كف هنا هيبقى فيه سكريشنز، فانا محتاجه الكف علشان اطلع السكريشنز دي. وانس ان انا مثلا اديت الانتيتاسيف انا هوقف الكف ريفلكس، هوقف الكف، فبالتالي السكريشنز هتفضل موجوده. طبعا ده غلط، يبقى كونترا انديكيتد في البرودكتيف كف الانتيتاسيف مع النون برودكتيف. بتنقسم العيله دي لبريفرال وسنترال، طبعا ده على حسب تاثيرها. يعني البريفرال انتيتاسيف بتشتغل على البريفرال ريسبتورز في اللنج والبرونكاي، اما السنترال انتيتاسيف دي بتشتغل على السنترال كف ريسبتورز الموجوده في البرينستم. هنتكلم عن كل واحد فيهم. البريفرال انتيتاسيف عندنا 2 فولاتايل اويل اللي هي الزيوت المتطايره، والبنزوناتيت. الفولاتايل اويل هنبدا بيه، الزيوت المتطايره زي المنثول ده اللي هو زيت النعناع، والليكورايز اللي هو العرقسوس. الفولاتايل اويلز دي زيوت متطايره، انا بستخدمها. العيان بياخدها ازاي؟ بياخدها ستيم انهاليشن، يعني بيحط بخار ميه وبنحط فيها الدواء ده وبيعمل له انهاليشن. تمام. طيب الميكانيزم اوف اكشن بتاعها هي بتعمل ستيميوليشن للبرونكيال جلانز اللي هي لانها تسكريت ثين وثوسينج بروتكتيف ميوكس، يعمل كديمالسنت افكت. ازاي؟ في هنا طبعا احنا بنعالج الدراي كف او النون برودكتيف، فبالتالي الريسبيراتوري تراكت دراينس، في دراينس جدا، في اريتيشن اصلا من الكف دي حاصله، فانا محتاجه حاجه تعمل كديمالسنت افكت اللي هو ملطف او مرطب، تاثير مرطب. فانا هعمل هنا ستيميوليشن البرونكيال جلانز الموجوده في الريسبيراتوري تراكت ان هي تطلع لي ميوكس، بس الميوكس هطلعه ثين وثوسينج بروتكتيف عشان مجرد انها ما تخليش الاريتيشن ده يزيد وتوقف لي الكف. طبعا بتكون مفيدة جدا في السور ثروت اللي هو حالات التهاب الحلق واللارنجايتس والبرونكايتس وهكذا.
تمام. دي الفولاتايل اويل. يبقى الفولاتايل اويل زي المنسول والليكورايس بتستيميليت البرونكال جلاند ان هي تسكريت ميوكس يكون ثين وبروتكتيف، يعمل كديمالسنت افكت او تاثير ملطف، مفيده جدا في حالات السور ثروت، لارنجايتس وبرونكايتس. تاني دواء في البريفرال انتيتوسيف هو البنزوناتيت، والبنزوناتيت ده بيكون ريليتد لللوكال اناثيسكس، يعني اللي هي المخدرات الموضعيه. ازاي؟ يعني هو بيروح على البريفرال ريسبتورز الموجوده في اللنج والبرونكاي، يعمل لها تخدير، يعني بيخليها ما تعملش ما تطلعش الكاف دي بشكل كبير، معناها لوكال انستيزيا، لان هو اصلا كيميكال ريليتد ليه. طبعا قلنا بيشتغل على البريفرال ريسبتور، وده المين ميكانيزم اوف اكشن على البريفرال ريسبتور، ولكن هو ممكن يكون ليه شويه تاثير على السنترال ريسبتور، على اللي هو الكاف سنتر، بس السنترال افكت بتاعه. تمام. يبقى البنزوناتيد بيشتغل مينلي بريفرال افكت، ولكن هو ممكن يكون ليه سنترال افكت على الكاف سنتر. يبقى تاني البريفرال انتيتوسيف 2 فولاتايل اويل وبنزوناتيت. الفولاتايل اويل زي المنثول والليكورايس دول بتستيميليت البرونكال جلاند ان هي تطلع سكريشن، تطلع ميوكس يكون ثين وسوثينج وبروتكتيف، يعمل كديمالسنت او مرطب او ملطف في حالات الثور ثروت او اللي هو التهاب الحلق، لارنجايتس وبرونكايتس. البنزوناتيت كيميكال ريليتد لللوكال انستيزيا، فبالتالي الميكانيزم اوف اكشن بتاعه زي اللوكال انستيزيا. طبعا المين افكت بتاعه بريفرال وممكن يشتغل سنترال. تاني بقى جروب او تاني تصنيف سنترال انتيتوسيف، اللي هو الحاجات اللي بتشتغل على الكاف سنتر نفسه. ودول عندي كودايين، فول كودايين، والعيله الثالثه دي هنقولها دلوقتي. الكودايين ده ناتشرال اوبيويد انتيتوسيف. يعني ايه؟ الاوبيويدز دي اللي هي المخدرات. احنا كان عندنا او يعني كان في حاجه اسمها المورفين، والمورفين ده كان اكتر حاجه بتستخدم في علاج الكف من الاوبيويدز. ولكن طبعا بما ان المورفين بيعمل ادكشن وبيعمل يعني مشاكل كتير، فخلاص شلنا المورفين واستبدلناه بالكودايين، عملنا موديفيكيشنز عليه واستخدمناه بالكودايين. ليه؟ لان الكودايين هنشوف دلوقتي ان هو الافكتس بتاعته دي اللي هي الحاجات الضاره بتاعه المورفين اقل، فاستخدمنا الكودايين. طبعا الكودايين دلوقتي ما بيستخدمش اصلا، ولكن احنا بنقول ان هو احسن من المورفين. فهو ناتشرال، هو حاجه ناتشرال اوبيويد، يعني اعشاب، هي كلها اعشاب وطبيعيه. فناتشرال اوبيويد انتيتوسيف with moderate analgesic effect. الانالجيزك افكت بتاعها او التاثير المخدر بتاعها بيكون مودريت، بيكون متوسط، يعني اقل من المورفين. less addictive، بتكون الادكشن بتاعها اقل، وليس كونستيبيتنج، يعني كمان التاثير بتاع الكونستيبيشن بتاعها اقل. less analgesic، less كمان بتعمل inhibition respiratory tract بشكل اقل من المورفين. المورفين كان بيعمل inhibition طبعا بيعمل ادكشن. اول حاجه ان هو بيعمل ادكشن، تاني حاجه ان هو بيعمل انهبيشن للجات موتيليتي، فبالتالي بيعمل كونستيبيشن. كمان هو كان ليه انالجيزك افكت. اخر حاجه ان هو بيعمل انهبيشن للريسبيراتوري سنتر. ده كله بيعمله المورفين. طبعا الكودايين بيعمل كل ده عادي، ولكن بشكل اقل، يعني less addictive، less constipating، less analgesic، less respiratory center depression، اقل من المورفين. ولكن ستيل الكودايين بيعمل نفس الحاجات، فبالتالي الكودايين برضو مش احسن دواء. فعملنا تاني موديفيكيشن على الكودايين وطلعنا الفول كودايين. والفول كودايين ده بقى هنا سيمي سينثيتك، احنا كده دخلنا حاجات كيميكال اكتر. ده كان ناتشرال اوبيويد، هنا سيمي سينثيتك اوبيويد ديريفاتيف ليس ادكتيف. ده كان يعني بيكون الادكشن بتاعه اقل من الكودايين، بس ستيل بيعمل ادكشن، فبالتالي برضو محتاجين حاجه ما تعمليش ادكشن. فالجروب الثالث بقى الناركوتين، الديكسترو ميثورفان، وده الاهم، اهم حاجه الديكسترو ميثورفان، والليفو بروبوكسيفين. ليفو بروبوكسيفين والديكستروميثورفان دول مهمين، ولكن الاهم طبعا الديكستروميثورفان. طيب الناركوتين ده ناتشرال، تمام. يبقى الناركوتين ان مع ان اهو الناركوتين دي ناتشرال. الديكستروميثورفان والليفو بروبوكسيفين دول سيمي سينثيتك اوبيويد، طبعا derivatives with no narcotic, no analgesic, no addictive effect. هنا احنا طلعنا جروب ما بيعملش addiction، مليوش ناركوتيك ولا انرجيزك افكت، فبالتالي ده يعني احسن حاجه اقدر استخدمها في عيله الانتيتوسيف، السنترال انتيتوسيف. تمام. يبقى التاني مراجعه سريعه كده على الانتيتوسيف، قلنا سنترال وبريفرال. البريفرال فولاتايل اويل، منسول والليكورايس، دول بيستيميليت البرونكال جلاند، تزود السكريشن، تعمل بروتكتيف او ديمالسنت افكت في حاله السور ثروت، لارنجايتس وبرونكايتس. البنزوناتيد كيميكال ريليتد باللوكال انستيزيا، بيشتغل بريفرال وليه شويه تاثير سنترال. السنترال انتيتوسيف كودايين، فول كودايين، ناركوتين، ديكستروميثورفين، والليفو بروبوكسيفين. الكودايين ده ناتشرال
انتي تصف مودريت انالجيزك افكت، بيكون اقل من المورفين في كل حاجه، اقل في الادكشن، اقل في الكونستيبيشن، اقل في الانالجيزك افكت، وكمان في الانهبيشن بتاع الريسبيراتوري تراكت. الفولكودين ده سيمي سينثيتك شبه الكودين عادي ليس ادكتيف، ولكن هو سيمي سينثيتك. الناركوتين ده ناتشرال، ديكستروميثورفين والليفوبروبوكسيفين دول سيمي سينثيتك اوبيويد ديريفاتيف، مالهمش بقى ناركوتيك افكت ولا انالجيزك افكت ولا ادكتيف افكت، فبالتالي هم احسن حاجه نقدر نستخدمها. دي الادويه يعني امثله عليهم، ده الفولكودين وده الديكستروميثورفين، يعني بصوا عليها. تاني جروب بقى الاكسبكتورنت. الاكسبكتورنت دي اللي هي طارد البلغم او طارد الميوكس. دي الدراجز اللي بتساعدني اعمل اكسبالشن للفيسيد سبيوتوم. بعمل اكسبالشن للفيسيد سبيوتوم، يبقى عندي سبيوتوم فيسيد يعني تقيل وموجود في الريسبيراتوري تراكت، انا هنا بعمل له اكسبالشن، بطلعه. تمام. طبعا انا محتاجين نعرف عن الاكسبكتورنت بس حاجتين، هم عندنا سيداتيف او ستيمولانت. السيداتيف اكسبكتورنت دي نعرف عنها كلمه، واهم كلمه بعمل سيديشن يعني تهدئه في الاكيوت انفلاميشن للميوكوزا بتاعه الريسبيراتوري تراكت. هو اصلا الانفلاميشن ده بيعمل ايه؟ اي انفلاميشن بيزود السكريشنز. تمام. طبعا السكريشن بيكون فيسد اكتر وبيكون اكتر كميه في الاكيوت انفلاميشن، فبالتالي السيداتيف اكسبكتورنت بستخدمه في الاكيوتلي انفليمد ميوكوزا، في الاكيوت انفلاميشن بتاع الميوكوزا، بتزود السكريشن بتاع ثين سوثينج بروتكتيف ميوكس، لان هنا الميوكس بيبقى فيسد جدا، فانا هنا بزود الايه الثين والسوثينج بروتكتيف ميوكس. في الستيمولانت اكسبكتورنت دي بتستيميليت الهيلينج بتاع الكرونيكلي انفلام ميوكوزا، هنا بقى في الكرونيك انفلاميشن بتاع الميوكوزا. الاكسبكتورنت دي بالمناسبه ازاي اصلا بتساعد في الاكسبالشن بتاع الفيسيد سبيوتم ده؟ ازاي بتساعد؟ انها بتزود كميه السبيوتم ده، احنا قلنا انها بتنكريز السكريشن، هي بتزود كميته فعلا. طب ازاي؟ يعني انا بدي طارد للميوكس، اقوم مزوده الكميه، ما انا بزود الكميه علشان لما يحصل بقى كف اعمل كف ريفلكس، فده يطلع لي بقى السكريشنز دي بشكل كبير، يعني بدل ما تبقى جزء صغير كده في الريسبيراتوري تراكت والكحه مش عارفه انها تطلعه، لا انا بزود كميته بحيث ان انا لما العيان بيكح بتطلع بقى السكريشنز دي. فالاكسبكتورنت تو جروبس، سيداتيف وستيمولانت. السيداتيف بتشتغل على الاكيوت انفلاميشن، والستيمولانت على الكرونيك انفلاميشن، بتزود لي السكريشن ثين وسوثينج بروتكتيف ميوكس. بس ده الاكسبكتورنت. برضو دي الصور بتاعتها يعني بتكون طبعا اغلبها اعشاب، يعني برونشكوت بقى اللي هو السايم فلويد والروت ومش عارفه الحاجات دي. طيب اخر جروب معايا هو الميوكوليتكس. من اسمه قلنا ميوكو اللي هو الميوكس، وليتكس اللي هو تكسير، فدي مذيبات البلغم. عندنا الميكانيزم في اكشن بتاعها قلنا من اسمه ديسولف او بريك داون الميوكس، تكسير او ديسولف انه بيدوب الميوكس، فبالتالي يقلل الفيسكوستي ويخليه ايزي ان هو يحصل له اكسبالشن. بستخدمها في ايه؟ في تريتمنت اوف ريسبيراتوري كونديشنز، حالات الايه الريسبيراتوري تراكت يعني with excessive او thickened mucus. الريسبيراتوري كونديشنز الحالات اللي بيكون فيها كميه ميوكس كتير جدا وبيكون thickened او viscid، زي ال COPD اللي هو chronic obstructive pulmonary disease، ال PA bronchial asthma، والبرونكياكتيزس والسيستيك فايبروزس، وهنعرف كل واحد فيهم في انهي دواء. عندنا 2 جروبس من الادويه هنتكلم عن الميكانيزم في اكشن بتاعهم واستخدامهم. اول جروب البرومهكزين، وليه اسم تاني طبعا اللي هو البايسولفون، ايوه البرومهكزين او البايسولفون، الامبروكزول او الترايسولفين، وعائله السيستاين. عندنا كاربوسيستاين واسيتايل سيستاين والايردوستين. يبقى البرومهكزين، امبروكزول، وعيله السيستاين، كاربوسيستاين، اسيتايل سيستاين، والايردوستين. وطبعا الاهم هنا هو الاسيتايل سيستاين، مهم والدكتوره مأكد عليه. تمام. هنتكلم عن الميكانيزم اوف اكشن بتاعهم. ديترجنت ازاي؟ اول حاجه انا عندي الميوكس لما بيتكون بيبقى جلايكوبروتين، يعني جزء بروتين وجزء كربوهيدرات، فبالتالي ما بينهم في سلفر بوند اللي هي الاس اس بوند. دي الاس اس بوند دي لما بتكون موجوده في الجلايكوبروتين بتساعد انه المولكيول تبقى مربوطه ببعضها، وبتعمل سيرفس تنشن كبير جدا للسبيوتم، فبالتالي بيفضل السبيوتم ماسك في بعضه كده وجزء كبير ويعني كبير كده صعب على الكحه انها تطلعه. فبالتالي انا هنا الادويه دي بتبريك الاس اس بوند الموجوده ما بين المولكيولز دي، فتقلل السيرفس تنشن بتاع السبيوتم ويبقى اسهل ان هو يطلع. تاني ميكانيزم في اكشن فري راديكال سكافنجر.
سكافنجر دي معناها انها بتحارب يعني الفري راديكالز. الفري راديكالز دي طبعا حاجات بتبقى مضره جدا وبتعمل حاجات اوكسيديشن للتيشوز الموجوده وبتعمل فيها اضرار كتير. فطبعا عندنا بقى الانتي اوكسيدنتس الموجوده في الجسم دي الحاجات الطبيعيه اللي بتحارب الفري راديكالز، ولكن الادويه دي ليها افكت على محاربه الفري راديكالز دي. ثالث افكت او ثالث ميكانيزم اوف اكشن انتي انفلاماتوري. هو انا ليه هنا محتاجه اوقف الانفلاميشن؟ لان احنا قلنا ان الانفلاميشن اكتر حاجه كاركترستيك ليه ان هو بيزود السكريشن، فانا هنا محتاجه اقلل السكريشنز اللي بتحصل دي، فلازم يكون ليها انتي انفلاماتوري افكت. يبقى الميكانيزم اوف اكشن بتاع البرومهكزين، امبروكزول، وعيله السيستاين. الميكانيزم اوف اكشن اول حاجه الديترجنت بتكسر الاس اس بوند ما بين الجلايكوبروتين مولكيولز في الميوكس فتقلل السيرفيس تنشن. تاني حاجه هي فري راديكال سكافنجر بتحارب الفري راديكالز. تالت حاجه انتي انفلاماتوري افكت. طيب استخدامات الادويه دي قلنا في حالات اللي هي respiratory conditions اللي فيها ميوكس كتير او اللي فيها فيسد ميوكس، COPD chronic obstructive pulmonary disease، bronchial asthma، bronchiectasis. البرونكياكتيزس دي العيان فيها بيبقى عنده كمية ميوكس او سبيوتم بيبقى كبير جدا جدا كتير يعني، وبيبقى فيسد وثيكند بشكل كبير، وطبعا بيبقى يعني بتضايق جدا منه. وطبعا السكريشنز اللي بتطلع دي كمان بيبقى ليها اوفنسيف اودر او ريحتها بتبقى بضايقه العيان يعني. طبعا الادويه دي بتتاخد في الحالات دي اللي هي حالات السي او بي دي والبي اي والبرونكياكتيزس اورالي او انهاليشن، باخدها اورال او بعمل لها انهاليشن. استخدامات تانية بقى في حاله الباراسيتامول انديوزد هيباتوتوكسيستي. الباراسيتامول من اكتر الادويه المعروف انها امنه، يعني حاجات بتتاخد عادي جدا مش مضره وملهاش سايد افكتس كتير او ملحوظه. ولكن الباراسيتامول لو اتاخد بشكل كبير لدرجه انه يعمل توكسيستي طبعا هو بيتكسر في الليفر، فبيطلع كميه فري راديكالز كبيره جدا. طيب هو الجسم اصلا فيه الانتي اوكسيدنتس الموجوده اللي من اهمها طبعا الجلوتاثيون بكميه تقدر تحارب لي الفري راديكالز الموجوده مثلا في الادويه اللي انا باخدها بشكل نورمالي. ولكن انا لو اخدت كميه باراسيتامول عاليه فدخلت لي كميه فري راديكالز عاليه عن الدرجه اللي يقدر الانتي اوكسيدنتس في جسمي تحاربها، فبالتالي هنا الجلوتاثيون خلاص هو حارب الكميه اللي يقدر عليها، ولكن ستيل الفري راديكالز اكتر منه او اكتر من مقدرته، فبالتالي هنا الجلوتاثيون انا بعتبره دي اكتيفيتد او ان اكتيف، عشان هو مش عارف يحارب كميه الفري راديكالز الكتير دي. الادويه دي بتقدر انها تعمل ري اكتيفيشن للجلوتاثيون اللي هو كان حصل له ان اكتيفيشن بسبب كميه الفري راديكالز الكبيره جدا، فبتعمل ري اكتيفيت الجلوتاثيون، فبتساعد الجلوتاثيون انه يعمل ديتوكسيفيكيشن للتوكسيك ميتابولايت اوف الباراسيتامول واللي من اهمها الفري راديكالز. يبقى تاني استخدامات مجموعه الادويه البرومهكزين، الامبروكزول، والكاربوسيستاين، الستايلسيستاين، والايردوستين في السي او بي دي والبرونكيال ازما والبرونكياكتيزس اللي هي الريسبيراتوري كونديشنز باخدها اورالي او انهاليشن. في حالات الباراسيتامول انديوزد هيباتوتوكسيستي انا باخدها اورالي، بتري اكتيفيت الجلوتاثيون يعمل ديتوكسيفيكيشن للتوكسيك ميتابولايت بتاع الباراسيتامول اللي من اهمها الفري راديكالز. تمام، دي اول عيله. تاني عيله واخر دواء معايا الاميلورايد او اللي هو الديوريتك مدير للبول. ميكانيزم اوف اكشن بتاعه عندي بيبقى فيه البلمونري ايبيثيليوم اللي بيبقى موجود يعني في الريسبيراتوري تراكت، بيبقى عليه صوديوم تشانلز. الصوديوم تشانلز دي بتسحب صوديوم، يعني بتجيب الصوديوم من التراكت، من السكريشنز، من الميوكس الموجود في التراكت، بتسحب منه صوديوم وتدخله جوه السيل. فاي حاجه بتسحب صوديوم بتسحب وراها ميه، فانا لو سحبت صوديوم وميه من السكريشن من السبيوتم ودخلته جوه السيل، هنا السبيوتم الفيسكوستي بتاعته هتبقى عاليه جدا وهيبقى فيسد كده وثك يعني. فانا هنا محتاجه اعمل بلوكينج للصوديوم شانلز الموجوده على البلمونري ايبيثيليال سيلز عشان اقلل الصوديوم والووتري ابزوربشن جواها، فبالتالي الفيسكوستي بتاعت السبيوتم تقل لان الميه هتفضل موجوده. ازاي انا بقلل الصوديوم والووتري ابزوربشن للسيلز؟ هقلل الصوديوم والووتر اللي بيدخل جوه السيل عن طريق ان انا هقفل الصوديوم شانلز، فبالتالي الميه هتفضل موجوده بره فالفيسكوستي تقل في السبيوتم. طبعا دي بستخدمها في حالات السيستيك فايبروزس. السيستيك فايبروزس ده جينيتيك ديسيز وبيبقى نادر يعني، بيبقى المريض فيه يعني بيبقى برضو عندي كميه سكريشنز كتير جدا وبيبقى مش عارف يطلع السكريشنز دي مشكلته ان اللنج مش قادره انها تطلع السكريشن. تمام، بس احنا كده تقريبا خلصنا المحاضره. ده صور برضو ده الامبروكزول وده البرومهكزين.
كده التوتوريال خلص. قلنا ان هو بسيط. هنبص بس على مراجعه بسيطه من على مايند ماب كده لما لنا التوتوريال كامل ان شاء الله، ونراجع من عليه بالمره. طيب دي المايند ماب. لما التوتوريال كله ان شاء الله هنراجع كده عليه مراجعه سريعه. اول حاجه نبدا بالانترودكشن. الانترودكشن كنا بنتكلم عن الكف. قلنا ايه هي الكف؟ قلنا ان هو عباره عن ريفلكس بيحصل sudden often repetitively occurring، تقريبا او غالبا بيتكرر. بيساعدني اعمل clearance لللارج breathing passage من السكريشن، من الirritant، من الفورين بارتكلز والميكروبس اللي بتدخل مع الهواء. ممكن الكف دي تكون acute وكرونيك او سب acute حسب المده. اقل من 3 اسابيع تبقى acute، اكتر من 8 اسابيع او شهرين تبقى كرونيك، والفتره اللي ما بينهم سب acute. انواع الكف نون برودكتيف او برودكتيف. النون برودكتيف بتكون دراي وبتكون يوزلس، بتحصل في السموكرز اكتر. بعالجها بالانتي تصف او الانتي كف اللي هي مضادات السعال. البرودكتيف دي بعالجها بالاكسبكتورنت او الميوكوليتيك، وطبعا بتكون يوسفل. طيب عندي بقى الجروبس بتاعتنا بتاعت الدراج: انتي تصف، ميوكوليتيك، واكسبكتورنت. هنبدا بالترتيب بتاعنا. الانتي تصف، الانتي تصف يوزد في تريتمنت اوف نون برودكتيف كف، وبتكون كونترا انديكيتد في البرودكتيف. بس بستخدمها في الدراي او اليوزلس او النون برودكتيف، وكونترا انديكيتد في البرودكتيف كف. كانت في منها بريفرال وسنترال. خلينا نعمله كده عشان تبقى كامله. البريفرال قلنا في منه 2: فولاتايل اويل اللي هو المنسول او الليكورايس، والبنزوناتيت. الفولاتايل اويل هي الزيوت المتطايره، منسول او ليكورايس ده بتزود او بتستيميليت البرونكيال جلاند ان هي تسكريت ثين وسوسنج كوبروتكتيف ميوكس، يعمل ديمالسنت او مرطب او ملطف في حالات السور ثروت، التهاب الحلق، لارنجايتس وبرونكايتس. البنزوناتيت ده كيميكال ريليتد باللوكال انستيزيا، هو حاجه زي بيعمل نفس الميكانيزم في اكشن بتاع اللوكال انستيزيا. طبعا ليه افكت على البريفرال ريسبتور، و شويه افكت على السنترال ريسبتور اللي هو الكف سنتر يعني. الحاجات بقى السنتر او السنترال بتاثر على الكف سنتر في البرين ستيم. عندنا الكودايين، الفولكودايين، والناركوتين، ديكستروميثورفين، والليفوبروبكسفين. اول حاجه الكودايين natural opioid antitussive with moderate analgesic effect. الانالجيسيك effect بتاعه متوسط، less addictive, less constipating, less analgesic, less respiratory center inhibition than المورفين. يبقى المورفين بيعمل كل الحاجات دي، الكودايين اقل منه ولكن هو لسه بيعملها. الفولكودايين ده semi synthetic opioid derivative من الكودايين طبعا، less addictive، هو اقل ولكن still addictive. الناركوتين ده ناتشورال، الديكستروميثورفين، الليفوبروبكسفين ده سيمي سينثيتيك اوبيويد ديريفاتيف، نو ناركوتيك، نو انرجيسيك، نو ادكتيف افكت. هنا الدكتوره مأكده على الديكستروميثورفين، نعرف اسمه كويس علشان هو لو هيسالني عن الحاجات بتاعته الخصائص دي هيسالني عن اهم دواء فيهم اللي هو الديكستروميثورفين. تمام، دي الانتي تصف. تاني جروب اللي هو الاكسبكتورنت. تمام، الاكسبكتورنتس دي دراجز بتساعدني اعمل اكسبالشن للفيسيد سبيوتم. قلنا ان هما 2: سيداتيف او ستيمولانت. السيداتيف اكسبكتورنت ده اللي هي بتسيديت الاكيوتلي انفليمد ميوكوزا، بتهدي الاكيوت انفلاميشن في الميوكوزا، بتزود السكريشن بتاع الثين وسوثينج وبروتكتيف ميوكس. الستيمولانت اكسبكتورنت دي بتستيميوليت الهيلينج في الكرونيكالي انفليمد ميوكوزا. اهم حاجه نعرفها انه السيداتيف مع الاكيوت انفلاميشن، الستيمولانت مع الكرونيك انفلاميشن. تمام، دول الاكسبكتورنت. اخر جروب الميوكوليتكس. ناخد الاول مقدمه. قلنا الميوكوليتكس دي الميكانيزم في اكشن بتاعها من اسمها ميوكوليتكس، يبقى الميوكس بيتكسر، يبقى ديسولف او بريك داون للميوكس فتقلل الفيسكوستي فتخليه ايزي انه يحصل له اكسبالشن. استخدمها في حالات الريسبيراتوري كونديشنز اللي فيها ميوكس يكون كتير اكسسيف وثيكند، في السي او بي دي، كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديسيز، برونكيال ازما، برونكياكتيزس، وسيستيك فايبروزس. الجروبين بتوعها او التو جروبس اللي عندنا منها البرومهكزين اللي هو البايسولفون، والامبروكزول اللي هو الترايسولفين، وعائله السيستين، كاربوسيستين، اسيتايل سيستين، والاردوستين. الميكانيزم في اكشن بتاعهم هما ديترجنت بيبريك الاس اس بوند الموجوده في الجلايكوبروتين والمولكيولز في الميوكس فتقلل السيرفيس تنشن جوه السبيوتم. فري راديكال سكافنجر بتحارب الفري راديكالز، وكمان انتي انفلاماتوري افكت عشان اقلل السكريشن. استخداماتهم قلنا في الريسبيراتوري كونديشنز او البلمونري كونديشنز، سي او بي دي، برونكيال ازمه،
برونكياكتيزس. ودول باخدهم اورالي او انهاليشن. في الاذر يوزز عندنا باراسيتامول انديوست هيباتوتوكسيستي، باخدهم طبعا اورالي. دول بيعملوا ازاي؟ ان هما بيرياكتيفيت الجلوتاثيون، فبيساعدوا في الديتوكسيفيكيشن للتوكسيك ميتابولايت اوف باراسيتامول اللي هما الفري راديكالز. بالمناسبه هنا الهيباتوتوكسيستي بتكون فيلمنت هيباتيتس. يعني ايه فيلمنت هيباتيتس؟ يعني بتنتشر في الليفر زي النار، وده بسبب كميه الفري راديكالز الكبيره جدا من الباراسيتامول توكسيستي. طيب دي معلومه يعني الدكتوره كانت زودتها في الشرح. تاني جروب هو الاميلورايد او الدايوريتك، وده اخر دواء معايا. الميكانيزم اوف اكشن بتاعه قلنا ان هو بيعمل بلوكينج للصوديوم تشانلز، فبالتالي بيقلل الصوديوم والووتر ري ابزوربشن للابيثيليال سيلز، بالمونري ابيثيليال سيلز، فيقلل الفيسكوستي بتاعه السبيوتوم عن طريق ان هو هيسيب الميه موجوده. بستخدمه في حالات السيستيك فايبروسس. وبس كده خلصنا التوتوريال. ان شاء الله يكون يعني الشرح بسيط ونكون فهمناه. ما تنسوش بقى الفيدباك على الجروب، والسلام عليكم.